السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين متابعين قناتي، أهلا وسهلا بكم في مسابقة جديدة لذيذة ولطيفة وسهلة جدا. كل اللي عايزكم تعملوه إن شاء الله تشتركوا في القناة معانا، اشتركوا في القناة وتتوقعوا مباراة بكرة، نتيجة مباراة بكرة بين الأهلي في أفريقيا مع شباب بلوزداد الجزائري. ماتش بكرة الساعة 9. تتوقعوا نتيجة المباراة وتشتركوا في القناة وتفوزوا معانا إن شاء الله بسماعة headphone للتليفون، سماعة headphone للتليفون. مقدمين 5 سماعات اهم، هي wire اهم 5 سماعات. اشتركوا معانا في القناة وتوقعوا النتيجة، وهنعلن على طول إن شاء الله يوم الأحد نتيجة المباراة إن شاء الله، نتيجة المسابقة. ويا رب تشتركوا معانا وانتظري كل ما هو مميز وجميل في القناة، وعشان تفوزوا بالسماعة ال wire. شكرا لحسن المتابعة، وكل سنة وانتم طيبين. مع السلامة.